شلون هيجي وياك؟ شوكت اخلي عسولة تحبني؟ اني ما ادري. يا ولد. صاحتني والله، اكيد هسه انعجبت بيها وراح تصارحني واصارحها ونتزوج. شاش بيها عسولة ما تحبني؟ شوف يا عيوني، جيتك، امر عيوني، قول عيوني ايش تردين؟ انا اروح لك فدوه، تدللين، قولي شو اسوي لك؟ اسمع ولك، تسكت لا خلي هذا يعضك. الله لا يوفقك، طحنتي خاطري. شنو قدام الكلب بيعض؟ الله والديكم، والله على هاي العيشه، انا صوت عايش بالعراق. ولك تويني؟ ها منصور، شو تريد؟ تعال تويني، وين ابوك؟ بالحمام. حمام؟ يلا بويا. نعم. هذا انت بالحمام؟ لا، انا بلندن، وهذا صوت جاي يجيكم من اذاعه BBC. بويا، ترى انا دقيت الباب حتى افهمك، ترى موبايلك بيد امي وجاي تقرا بالرسائل وحلقه فاتحته من المفاجآت. يا ابوي، وين تبغى له؟ وانا راح الم لك ملابسك حتى اليوم تبات بلندن وتعرف شلون تحكي وياي الدور. يا ابوي، خلينا اروح الحق اخذ الموبايل. يا بطل يكذب علي هذا السايب، انا علمه. هذا البيت مبين بيه فلوس. ايدك، اذا تسولفون اذبحكم، ما حسولف. هسه الخايف شو يسوي؟ يقرا آية؟ شقرة شقرة، طلع البدر علينا. راح اروح، اللي يحكي اكتله، ولا واحد يتحرك. يلا ثبتوا. ايه، هم زين راح ما شافني، خليني اقوم اشوف اهلي. هاي شني صاير بيكم؟ من سوى بيكم هيجي؟ يا يابي، والله لو موجود الا شق حلقه. غير تصيحوني انا اسد، اشق شق، والله شق نصين. غير تصيحوني ذيب، انا ذيب. انا صار لي ساعه منتظرك، شكيت بيك قاعد، سمعتك تقول اسد، يا هالاسد، ومن الذيب؟ ولك من الاسد؟ كذب والله عمي كذب، انا مو اسد، اكذب عليك اني اصلا اخاف اني، بس هم كذبوا عليك. اكو ذهب جو الشربايه. يبا، ذكرتوني من كنا الشام بعز البرد، ذاك البرد الدنيا مطيره والبرد هيك تك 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 تك. جيت يم الشط وانزع هدومي واخذ زرق وسباحه بذاك الصوب، وارجع من ذاك الصوب ام سباحه مرتين اربع مرات، اروح وارجع. وانتم تقدرون تسبحون مثلي؟ بذاك البرد اسبحاني. لا ابوي، اكيد ما نقدر نسبح بالبرد، قابل مطر نسبح بالبرد. هاي ليش الضربه؟ صدق يا قابل هو مطي يسبح بالبريد؟ والله يلا. الحيوان، يلا ابشر، اطلع اطلع برا. والله ظل تكذب علينا، يسبح بالبرد بالطبر. بابا، ما تجارنا ابو حسين. ابوي، والله اخاف من الموت انا، لا تجيبون سيره الموت قدامي، بس هو الله يرحمه شلون مات؟ النتل بالكهرباء ومات. يا بابا، اذا ما لاعب بالكهرباء كان ما مات هو. حبيبي، جيراننا ابو علي هم مات. شلون مات؟ راد يعبر الشارع وجد السياره دعمته مات. اذا مباوع على الشارع او عبر كان ما مات. بابا، كان ما تدري البارحه ابو جبار هم مات. هم مات؟ شلون مات؟ هيج قاعد فجاه يم اهله ومات. هو هذا نظرات الاخاف من عنده اني. اليوم رحت لام الخير، قلت تاخذين الخير على مستقبلي. اي، وش قالت لك؟ قالت له اول سنتين راح تمرين بمرض وجوع وفقر. اي، وبعد؟ قالت له بعدين تتعودين، اول ما اخذتك تتعود على الفقر والجوع. تعودين ان شاء الله، تعودين مثل ما تعودت على وجهك، تقول هاي شيء. تقوم الفقر تحصل مثل جمالي. اسمع اسمع، اما حسوبه مرت من النساوين قد ما يابسه تقول نخله، شباب الزوجه واحلى النساوين، وانا ماخذ لي وحده تقول صخله. صار لك ساعه نخله وصخله، الفقر انت ايش وقت مطلعني، ايش وقت موكلني؟ مشرب والله لو ظل عندها الاحسن لي. إيه، انا لازم اتطلق منك والله العظيم. الله يخلصني من عندك. أنا ما هذا شارب ولحيه. هو انت شايف وجهك انت بالمراية؟ انت وجهك قوي. والله تقول صخل يا عمي والله العظيم. والله انت الصخله. انا صخل. حتى سكسوكه عندك. الله اكبر. شو اسوي لك؟ سكسوكه. اعطيني اقول لك اريد فلوس مال المسواك. لا تقولي لي على فلوس وانا ضايج. انا شلون اعرفك اذا انت ضايج؟ اذا قلت السلام عليكم يعني مرتاح، واذا قلت مرحبا يعني ضايج. هم زين خوش، راح اجد لك طواف الدورة اعرفك ضايج لو ما ضايج. مرحبا. صار لك شهر تقول مرحبا، شو وقت تقول السلام عليكم حتى اخذ فلوس منك مال المسواك؟ السلام عليكم. السلام. مرحبا. لا صدق انت فقر وما ينعاش وياك. اقول لك خويا انت مو تدور على شغل؟ ايه. هاك هاي التاكسي واشتغل على باب الله بلكي الله تلم نفسك. رحم الله والديك. اي والله. روح خالد بالعافية. تفضل حبيبي، انا بالتاكسي وين ما تريد اوديك، امرني. عندك ربيع من جد انا ومعتاز وفقير، ساعدني. انت تحكي صدق عمي وانا عبالي كروه، شنو هالكراوه توقفني ليش؟ اصبر يلا امرنا عيني وياك ابو التاكسي. تروح للنجف؟ اي يا الله، هي هاي الكروه الزينة. اي حبيبي اروح للنجف. اذا رحت للنجف دعينا وياك. يا مناعيل اوقف لولك، اوقف اوقف. وياك مغايب يمه. يا اهلا وسهلا بيك يمه مغايب. شنو يمه تريد شغل راديون؟ اي يمه اريد نشغل راديون شوي نسمع اغنية هيك بالطريق نتونس. يمه بزمن الرسول كان اكو راديون؟ لا يمه ماكو راديون بزمن الرسول. يلا ما دام ماكو بزمن الرسول طفيه ونشب. يا يمه تريد تدخن؟ اي يمه شكو بيها؟ زين يمه بزمن الرسول اكو واحد يدخن؟ لا يمه ماكو جقاير بزمن الرسول. اذا ماكو جقاير بزمن الرسول يلا كاذبها ونشب. اقول لك مغايب، بزمن الرسول كان اكو سيارات؟ لا خاله منين ماكو سيارات. اذا ماكو سيارة بزمن الرسول كان نزل تطريز قافله من قافله قريش تاخذك. يلا لمن تصيح؟ شكول شكول راسك تقول خرخاشه. اضرعت شغل التاكسي، ابطل احسن لي ما تفيدني. ولا كان شاك بيك انت اخوي؟ خار اخوك انا شنو؟ لا خشمك مثل خشمي، لا شبهك، انت حلو وانا مصلبه خشمي هيك. اكو شيء انا لازم اخذك اسوي لك تحليل DNA شيء، ماكو شبه بيننا. لا على خواله طالع، خوالك الحال من الحان، ابوي مصلبخ. الله وكيلك تقول جذع، ليه انت طالع حلو ما ادري. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا غايب. منصور عندي شغله وياك. تبشر حبيبي غايب تبشر. والله محتاج ل 25 بس ما اريد ولا واحد يدري، بس بيناتنا. يعني بالسور؟ بالسر. صار تدلل، بس انا ادبر لك اياها من اليوم الى 25 صار تدلل. ماشي. السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا وسهلا. مو تقول ترى ازعل. لا يا اخوي ما اقول، لا تزعل. بيناتنا. لا لا لا. شلون الشباب؟ سمع اليوم جانا واحد على 25، بس انا ما اقول باسمه لان الستر واجب، خطيه الولد يجوز محتاج، بس ابوه كلش عزيز عليه، ابوه كاظم هذا اللي يشتغل بالصيدليه، ايه، وامه اللي تداوم بالمستشفى حوراء، اخته المدرسة زينب. وانا خطيه الولد ما اريد نذكر عليه، تعرفون وين بيتهم؟ بيتهم قبال سوبر ماركت ويمه ابو كاظم، ابو كاظم بيتهم قباله بالضبط. تعرفون يحب منو؟ ايه؟ ابو جواد يحب بته ويطب لهم بالليل ما حد يدري، والله ذا يلزمون ويعرفوه. بس انا هسه شنو؟ لحد الان ما مدينا ال 25، بس اذا داينت ال 25 ما اعطاني اياها والله افضحه واقول عليه غايب يريد مني 25 وما اعطاني اياها. فضحتني، شهرتني، هاي ما مطيني 25 وهيك، اذا تعطيني اياها شو تسوي؟ والله لا اوفقك. كان شلون خال غير فلوس وخاف عليهن. ولك تويني هاي عسوله اجيت؟ تويني اريدك تروح تقول لها، تقول اخوي منصور يحبك وشلون مخطيه متعذب من وراك، روح روح روح. واقفة واقفة عسوله، هذا اخوي منصور متعذب من وراك وهو كلش يحبك والله، لا اكل لا شرب. روح صح لخليجي. منصور تعال رتبت لك الحكي. توني روح عندي شغله وياه. شلونك عسوله؟ زينة عسوله انا كلش. شنو كلش احكي؟ انت مثل اختي. مثل اختك؟ صدق التفاهي. يلا والله ايش كبرني ما اعرف اصارح ابني. عود هاي احبها انا، شو اسوي هسه؟ ما تقول لي شو اسوي والله بعد. قلت لها مثل اختي الله لا يعطيني.